وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. أقول صلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله اللهم صل صلي يا أبو صلي أبوه لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وآله اللهم يا محمد. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وآله. أنا بسبح يا أبو الله أكبر. أنت يا عجيب أدركنا. بابا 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 زهراء أعبد وأقول السيد سيد الطومرائي صلوا على محمد وسلم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله الله أكبر. ولم يكن ولد. يا الله يا الله. زهراء زهراء صل على محمد صلوا على محمد. الله محمد وآل محمد اللهم صل على محمد